बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। बिस्मिल्लाह अल्लाहु अकबर। चक्कर याद रखें। ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا ما كنا مما نقدر هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلين إن كانت إلا سيئة واحدة فإذا هم محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. إن أصحاب الجنة يوم في شغل فاكهة وزرع في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون. هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم وأنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا